عجل امور البخوخ وذية راهم متكلفين بها، بسم الله الرحمن الرحيم، الناس الاخرى، والناس الاخرى راهم ما يتكلموش بالقيل، راهم يقولوا قا ما يقولوش قيل. اعقد. ايه باهي، انا عقدت. اعقد وضم فمك خير من تخدم. باهي. اعقد. عقدت. هاي باهي، احكمك. هاي يا سيدي يا بن سيدي، ثاني فصل، هذه حكاية البقليو. ايه باهي، حكت شنو؟ البقليو البقليو. هي شو البقليو؟ ها ودي وليد على اخي تونا قالوا بقليو قلت بقليو. يا حسون، البقليو هو الجرو نتاع البدرن، ما يرضعش، يعيش في كروثه نتاع البهايم. قلت البقليوه ذيك تجي البيت العزوزه وكل قرنه. كل شكون؟ كل قرنه قرنه، تقولوا انتم في سبركم تاركين. يتكلم العربي، انت علاش تهبل فيا؟ آه يا سيدي، عض لي اجي الكل تركينه في البيت نتاع العزوز وتذر فيها نفع. باهي. فهمت تو؟ فهمتك. باهي يا سيدي، ثالث فصل، ها هي هاد بيبيزه دي، بيبيزه دي يا سيدي معزم عليها الشيخ الفركسي، تجي تصبها في وسط كاس ما شربان، ومن بعد تجي قدام العزوزه وتبخها في عيونها. اسمع، ما تمشيش تغلط هكا ولا هكا ولا هكا وتقول بقلي والشنقرمان، راهي ما تحكش فيه. تفهم فيا ولا لا؟ لا. في بلاصتو هو تو عندي الغبرة، الغبرة في التراكن، بقلي والشنقرمان، بقلي والشنقرمان. بقلي والشنقرمان. تزيب خلي غادي يرجع. شنو حسون، شبيك؟ لا لا، تي كاس امي فاطمه باش مصروف اسمه. حسون، اش تعمل؟ يا بنتي بتشوفي وجهك كيفاش احمر والعرق ينز. بسم الله على بنتي، بسم الله، اشرب. يا انت ما تشربش. لين ما تشربش شرقت. انا باش نمشي نلم باشاتي. امي واقفه الصديق ماشيه. يزي فيه البركه. انت ليه عاد امي فاطمه؟ والله انا بتزيد تقعد. لا لا، ورحمه بويا ما بقيت نجم. اه يا باهي، عاد مادام شده صحيح وحدي لحالك برا لم دبشك في عقلك وانا غدوه نوصلك المحطه. واه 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 واه. شبيكم يا اخي؟ انت شكون قال لك مروح؟ هاي هي قال باش لمت باشا وماشي. لا لا يا غالي، ماشي نلم باشاتي اللي جبت نحددهم، مش ماشيه لصفاقس يا حياة. نعم. شبيه؟ يحييك، عندكش مخيده غير هذه؟